ودابا غنجربوا يا اخوان اكل ديال الطيحان. شاف تما دوز باكستان، جي افغانستان، مرحبا. السلام عليكم من المدينة الحمراء. احنا الآن متواجدين في مدينة مراكش قرب جامع الكتبية. في هذا الفيديو غادي تعيشوا معنا تجربة أخرى، تجربة مختلفة على الفيديوهات السابقة. غادي تعيشوا معنا تجربة أكل الشوارع في مدينة مراكش، وتجربتنا راح تكون مع الصديق معاذ. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في مدينة مراكش. تعيشوا معنا اليوم واحد تجربه اكل الشوارع. تجربة مع أكل الشوارع. دروك غادي ننطلقوا إن شاء الله باش نجربوا أول أكلة في مدينة مراكش. أول تجربة غادي نجربوها إن شاء الله هي تجربة هذا العصير هذا. انا مرحبا بالشباب ديالنا. لا عندك شرف لينا. انتم بنين. نزاكور اخويا. مرحبا بالناس تاع الطمر. لا عندك. الناس المجهول هذا. الله يحفظك. باش مصنوع؟ هذا كان فيه الخوخ، الشهديه، تفاح، بنان، اناناس والليمون. خلص داكشي ميلو. لا ناضي. السلام عليكم خويا. ناضي والله الا ناضي. لا ناضي بصراحة. هذا العصير ناضي، أنا يستحق تجربة، خصوصا إلا جيتي لجامع الفنا. اش بان لكم هذا؟ نعطوه تقريبا تقييم. 9 على 10. 9 على 10. لا ميستاهل. غادي ندوزو ان شاء الله التجربة رقم 2. ثاني تجربة الاخوان غادي نجربوا عصير ديال السكر وغادي نقارنوه بعصير ديال الفواكه، وغادي نشوفوا شكون يزبط. دابا هاد القصبة هي اللي كتضحني ياك؟ التجربة ديالك خاصة بالسكر. الصراحة هو ما بيش، ولكن تيبان ناقص فيه. لا شكون يزبط هذا؟ لا لا. لا، الاخر أحسن. لا ميستاهل توا التجربة. احنا متواجدين في شمال افريقيا نبحث عن الاكل انا والاخ معاذ. والاكله الثالثة الاخوان غادي نجربوا ان شاء الله اكل ديال البربوش، وغادي نشوفوا المذاق ديالو. اول مرة في حياتي غادي ناكلو صراحة، نشوفوا المذاق كيفاش داير. ياك معاذ؟ إيه، صح. كيفاش عجبك المذاق ديال البربوش؟ ما عرفتش، المهم نجربوا نشوفوا كيفاش. نشوفوا كيفاش. نجربوا عاد نشوفوا كيفاش زين. نجربوا الرباس. ترى هادشي شكال. يا لطيف. زيدك شي هذا راه زيد. جرب جرب جرب. كذاب ولا حرام كذاب. ما تسمع. ايه، ولكن تشوفها فيه هو اللي زعما الا شفتي فيه بحال هكا من النص صاحبي كاع ضيعتها صاحبي. هذه الاكلة ديالي. نادي، هذه نادي، الله يبارك. اول مرة في حياتي غادي نجربه. عيني يا صاحبي. الله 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 الله. ولاد هذا. ما فيش العظمة موجودة. الناس الكلام. ناضي والله لا ناضي. ودابا يا اخوانا الزربه ديال الحلال. اجعل زل ولا الماء؟ الماء على زين شوية. بالنسبة للاخوان التجربة ديال الحلزون، يعني اول مرة باغي تاكل الحلزون يعني تستحق كتجربة، ولكن زعما يعني المذاق ديالو يعني ماشي تيليز. إيه، تقريبا نعطوها 5 4 كاع 10. 4 على 10. 4 على 10. كأول مرة باغي تجربوه زوين. اشتياق، ولكن راه فاش تجرب ما كيبقى والو. كنتسناو، عرفت شي commande علينا هذا، ولكن كل المهم خرجنا لبرا باش نلقاو راحتنا في التصوير وتلقاو راحتنا في الاكل. اش بالك السي؟ هي صراحة فكرة ناضية. دابا غادي نجربوا يا اخوان الشوا، نشوفوا كيفاش داير وشنو غادي المنابر. انه ليس تمساحا عادي. صراحة واعرة يا اخوان. المهم معاه البصله، البصله والمطيشه والدجاج. 9/10. نعطيك انا التقييم ديالها يا اخوان، يعني 9/10 من هذا يا اخوان، من ناحية الثمن ومن ناحية البناء واعر صراحه. والان يا اخوان غادي نجربوا تجربه اكل ديال الطيحان. نعم يا سلام بالله. ناضي. خصنا نعم برد. واعر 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 واعر. لا والله الا الصراحة الا ناضي. غادي نختموا هذا الفيديو هذا التجربة ديال الطنجيه اللي كتعتبر الاشهر في منطقة مراكش. انا والسي معاذ، ياك اخي معاذ؟ هي ضروري. غادي نجربوها، غادي نشوف كيفاش دايره، كيفاش المذاق وشنو ديالو، ما ندري واش تستاهل التجربة ولا لا. المهم اللي تسقوا حنا دابا غاديين نجربوها. حنا الاخوان غادي نجربوا دابا الطنجيه اللحم ديال الراس، وغادي ندوق، غادي نشوفوا كيفاش دايرة، واش زوينة واش خايبة واش ناضيه واش لا. كيبان لك انا؟ كيبان لي انا الاخوان هذه التجربة اللي تستحق التجربه. مشى تما دوز باكستان، مشيت جهة افغانستان. مرحبا. اول دغمره يا اخوان ديال لحم الراس ياك. المهم الاخوان قلنا ليه عطينا لحم الراس وعطانا البقري. المهم تصيدنا، ولكن انت هاد ناضي. نعم بالله. داير صاحبي. يقدر يكون احسن من لحم الراس. والله الا واعر والله. تلقى عندهم الاخوان عيانه، ولكن الدجاج اللحم واعر واعر. مش على الطبيسي. واعر. الطبيسي هو اللي مهيب. صراحة نادي الاخوان، ولكن عطونا العدم، انا كنقولها المعقول. ما كايناش الصباغه هنايا، باقي يكون الطيحان احسن من هذا صاحبي في المبلاد. الله يبارك نادي بالله. واخا شحال التقييم ديالو شحال؟ ها؟ 9.5/10، ولكن الا رجعنا للثمن غتولي 5/10. 5/10. vrai الحمد هو ناضي صراحة ناضي، ولكن عطانا العدم فوق ما وصلت المعدة.